الصلصال بالضبط. وهذا الفنان او الصانع الاسفي انه بدع في هذا الجليج. طبعا حنا كنشوفوا ان غادي نشوفوا في واحد الحلقة اللي غادي نخصوها خاصة حول الجليج اللي كاين في القصور، في القصبات ديال مدينة اسفي، وفي المنازل وفي البيوتات الكبرى. هذا نخصو له واحد الحلقة. هنا حاولت نجيب واحد المجموعة اللي هي ديال الجليج. مثلا كان جليج اللي ما قبل من يجي العملي كان في القصبات كما قلنا. وهنا حاولت مثلا هذا الجليج، هذه القطعة مثلا هذه جليج، هذا من صنع المعلم الفنان مجمع العملي. هاد الجليجه ولا هاد الجليج هي دليل على ان مدينة اسفي صنعات او ابتكرت في الجليج المحفور المنقوش. وهذا الجليج ديالها هو عنده واحد الخاصية ديال هذه الوحيدة اللي كاين عندي، وكاين بعض الاخوان اللي كنعرفوا عندهم نماذج من هذا القطاع. هذه ما بقاتش، هذه دارها بوجمع العملي. وهذا النوع ديال الجليج اللي خدت منه مدينة فاس، وحنا كنعرفوا بان هذا النوع ديال هذه الصنعة انهم جابوها الموريسكيين معاهم لما جاو من الاندلس المغرب. هنا كنشوفوا مثلا هذه 12 كما كنقولوا، كاينه سداسيه، كاينه هنا كاين تقريبا واحد الورده. اول ما كيشوف العين كيتخيل لي فيها 12 هي مثل واحد الورده او نجوم محاطة بها. وهذا ابداع ديال بوجمع العملي. وهذا النوع ديال الجليج كان عند بوجمع العملي في الحانوت ديالو اللي كان امام ضريح سيدي عبد الرحمن مول البيبان اللي في تل الخزف. وللاسف انه جا واحد السيد وكان خاض هذاك الجليج وخاضو وداو ما بقاش وحيدوه وداروا دابا جليج عادي. هذا هو الجليج اللي كان دار بوجمع العملي. هذا من القطاع ديال القطاع اللي كما قلنا محفورة ومنقوشه اللي امتازت بها مدينة اسفي، والخاصيه ديالها اللي الجميع المعمور ديال تقريبا نقدر نقول لك ان الفريدة ان هذا النوع ما صنعته حتى مدينة قطر من هذا النمذجه، وهي كتعد من التحف النادرة. كذلك من الجليج اللي كان دار العملي لما جا لاسفي كان دار هذا النموذج، وهذا اللي كنوجدوه في قصر البلدية اللي كاين على الجدران ديالها اللي.